مرحبا بكم في قناة المغربية لتعليم الدارجة المغربية. محادثة بالدارجة. نبداو على بركة الله. واش عندك خوتك؟ هل لديك إخوة؟ عندي جوج خواتات، لدي أختان. اش كيعجبك ديري في ال week-end، في السبت والحد؟ ماذا تحبين أن تفعلي في عطلة الأسبوع؟ اش كيعجبك ديري في ال week-end؟ كيعجبني نخرج ندور مع صحاباتي أو خواتاتي، بمعنى أحب الخروج للتنزه مع صديقاتي أو أخواتي. كيعجبني نخرج ندور مع صحاباتي أو خواتاتي. واش كيعجبك السفر؟ هل تحبين السفر؟ كيعجبني نسافر. أشنا هي البلدان اللي فايت لك مشيتي ليها؟ ما هي البلدان التي سبق لك وزرتها؟ فايت ليا مشيت لفرنسا واسبانيا. نعيد. واش عندك خوتك؟ عندي جوج خواتات. اش كيعجبك ديري في ال week-end؟ كيعجبني نخرج ندور مع صحاباتي او خواتاتي. واش كيعجبك السفر؟ كيعجبني نسافر. شنو هي البلدان اللي فايت لك مشيتيها؟ فايت ليا مشيت لفرنسا واسبانيا. شارك في القناة باش يوصل لك الجديد وشكرا. شارك في الجديد.